يا الله، هذا شنو سجاد والله بعد هنا. السلام عليكم. شنو هاي يابا؟ والله يا اخوي. شوف، من الصبح هنا انت قاعد بيه، لا انت طالع مشتغل ولا انت ضال، شنو وضعيتك؟ والله يا اخويا مرضتني النسوان. ليش؟ والله يوم العظيم. تقعد يابا. يوم تدق إيه، لا عافية. جيتار. جيتار، عفو، جيتار مو قوي بهاي الامور. اي عافية، اي هاي الهورن. شلون شو عطله هسه المرة الجاية تمشيك ما ابي عطلات، اكو عطلات عندك؟ والله هي باحيه وحده من الثنين. لو تصحى السيارة والنسوان يشتغلن. لو النسوان يصيرن زينات والسيارة تشتغل. سبحان الله. والله العظيم. بس هم سيارتك شوية متعوبه، ما اعرف شنو هم خطيه. مفجوره مرتين. هاي شنو هاي؟ لك هاي لون هذا؟ لك هذا لونك يعبر ما زفتها شربتها؟ لا. ابي شربتها شنو مخلي لون بس جاب في شنو هاي؟ طقت والله. اي خليها توي يخاف شيء، هذا راح يدخن جقاير يطلع من لا. اي عافية عافية. مرات. وين الشغل 24 ساعة بالشارع جامع ب 5000 3000 ما عندك؟ لا مو مرات اشوي بيها داخلها ومن الناس تخلي ساحبه. ساحبه. اي يا اما خالم هاي من يطلع تهوية هاي. يعني ذاك اليوم اشرتني مرة. تقول لي خاله مثلا للشعله. كروتها 5000 تقول لي 4. يابا الف غير من بقيته. الالف ملعب. لا تقول لي هذا تجيب بيه صمون. زين. زين. تجيب بيه صمون من زين اكو شغله، مرة تروح للدكتور جيب وكشفيه وعلاج وما ادري شنو تطلع ب 500 ويا ال1000 واحد كروه 5 تماطر وياك على 1000 دينار الا 4 الا 3.5. عمي هو قال شكلها قال يابا هو ذبتي 200 قالت والله الله لا يوفقه اخذ مني 300 تعطيني مثل الورد بس ويا التاكسي تماطل على الدينار. قلها ما يصير يشتغل. قل له تجيب شوية عيني ترى المواطنين ترى هم شوية تعبانين بس بيا الدكتور يضخون. بيا ابو التاكسي ما يرضون الا ها بيها مجال 3.5. ما تقول ما عندي، ما تقول ما عندي، تقول تجيب لي صمون من يوم متاخر. سبحان الله لو بطيها مال كباب. ولا لكم واحد يغسل السيارة، اغسلك وارتبك ولوزك وابوسك وحضنك ودلكك اتش كله بالاتش. ولا لكم واحد هيك. ايه تعال تطلع وياي؟ تعال وياك انت شو حتى بالفلتر مو حلو. روح روح ادلكيك وحضنك وابوس ايدك اصبعي بس اليوم، بس اليوم وعلى باشر الله كريم. يلا بعد حظه وين القاه بعد كلاب والسيارة عطلت يم الكلاب. شو نزلناني؟ يلا شو نزلنا هسه وين اروح؟ شو اسوي؟ ما عندي رصيد اخابر اهلي. يلا شو اسوي هسه؟ هاك بقى. شوفنا مناوي يمنا من يمنا واحد لين 2 3 وهذا 4 وهذا نيتشه. شو اسوي هسه اني؟ اعطونا حل عمي نمشي عليكم. هو هاك يوم عبد جني وهذا جوهن نور تمن يما كربلاء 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 يلا كربلاء بياع كربلاء بياع كربلاء بياع حق يلا كربلاء بياع كربلاء بياع المنتسب يلا كربلاء كربلاء كربلاء. وين كربلاء بالسايبه؟ هي حتى البيتنا ما توصل حق الله. انني شاب عراقي عنده سايبه الذي يتجول في منطقة المنصور والذي لم يأجره أحد. لماذا لم يأجرك أحد يا سجاد؟ لأنني عندي سايبة وهم عندهم تاهو، هم عندهم تاهو واحنا عندنا سايبة، هم عندهم جي كلاس احنا عندنا بيجو بارس. حلولو. انتو عندكم مول المنصور، احنا عندنا مول سبع البور. انتو عندكم بي امات، احنا عندنا الانترات. انتو عندكم سافرات، احنا عندنا محجبات. لماذا؟ انتو عندكم مول المنصور، احنا عندنا مول سبع البور. انتو عندكم سيارات بي امات، احنا عندنا سيارات الانترات. انتو عندكم سافرات، احنا عندنا محجبات. روح عيني، احنا عندنا محجبات. لماذا؟ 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 لماذا انني في المنصور دائما؟ والله ذا معود.